بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على حبيبك محمد وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه. اللهم صل على نبينا محمد وآله. اللهم صل على محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وصحبه. اللهم صل على حبيبك محمد وأزواجه. اللهم صل على سيدنا محمد وذريته. اللهم صل على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على نبينا محمد وشفيعنا. اللهم صل على حبيبك محمد وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه. اللهم صل على محمد وذريته وصحبه. اللهم صل على حبيبك محمد وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه. اللهم صل على نبينا محمد وأهل بيته. اللهم صل على محمد وأزواجه وآله. اللهم صل على حبيبك محمد وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وذريته. اللهم صل على نبينا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وأهل بيته. اللهم صل على حبيبك محمد وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه. اللهم صل على نبينا محمد وذريته. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على حبيبك محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وآله. اللهم صل على محمد وأصحابه. اللهم صل على حبيبك محمد وأهل بيته. اللهم صل على سيدنا محمد وذريته. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه. اللهم صل على محمد وآله وصحبه. اللهم صل على حبيبك محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وأصحابه. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على حبيبك محمد وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه. اللهم صل على نبينا محمد وذريته. اللهم صل على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على حبيبك محمد وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وآله. اللهم صل على محمد وصحبه. اللهم صل على حبيبك محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه. اللهم صل على نبينا محمد وآله. اللهم صل على محمد وآل بيته. اللهم صل على حبيبك محمد وآله وصحبه واجعل قلبي مطمئنا. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه وأرزقني طمأنينة الروح. اللهم صل على نبينا محمد وذريته وأعني على شكرك. اللهم صل على محمد وآله واجعل رزقي طيبا وحلالا. اللهم صل على حبيبك محمد وصحبه وارزقني حلما وسعادة. اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته واجعل قلبي مستقيما. اللهم صل على نبينا محمد وآله وأعني على طمأنينة
طمأنينة القلب. اللهم صل على محمد وأصحابه وارزقني رزقا واسعا ومباركا. اللهم صل على حبيبك محمد وآله وأعني على صبره. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه واجعل رزقي طمانينة. اللهم صل على نبينا محمد وصحبه وأعني على ذكرك. اللهم صل على محمد وآله واجعل قلبي متوكلا عليك. اللهم صل على حبيبك محمد وأصحابه وأرزقني فضلك. اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته وأعني على سعادة القلب. اللهم صل على نبينا محمد وآله الطاهرين واجعل رزقي حلالا. اللهم صل على محمد وصحبه وأعني على التوكل عليك. اللهم صل على حبيبك محمد وآله وارزقني رضا وسعادة. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه واجعل قلبي مستقيما. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه وأعني على طمأنينة الروح. اللهم صل على محمد وآله واجعل رزقي طيبا ومباركا. اللهم صل على حبيبك محمد وصحبه وأعني على صبره. اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته وارزقني رزقا واسعا. اللهم صل على نبينا محمد وآله وأعني على شكرك. اللهم صل على محمد وأصحابه واجعل قلبي مطمئنا. اللهم صل على حبيبك محمد وآله وارزقني فضلا ورحمة. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته وأعني على طمأنينة القلب. اللهم صل على نبينا محمد وصحبه واجعل رزقي مباركا. اللهم صل على محمد وآله وأعني على صبري وشكرك. اللهم صل على حبيبك محمد وأصحابه وارزقني رزقا طيبا. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته وأعني على طمأنينة الروح. اللهم صل على نبينا محمد وآله واجعل رزقي واسعا. اللهم صل على محمد وصحبه وأعني على ذكرك وحبك. اللهم صل على حبيبك محمد وآله واجعل رزقي مباركا. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه وأعني على صبري وشكرك. رب اجعل قلبي مطمئنا بذكرك. رب ارزقني طمأنينة والسعادة. رب أعني على صبري وشكرك. رب اجعل رزقي طيبا ومباركا. اللهم صل على حبيبك محمد وآله وصحبه برحمتك أو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على حبيبك محمد وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه. اللهم صل على نبينا محمد وآله. اللهم صل على محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وصحبه. اللهم صل على حبيبك محمد وأزواجه. اللهم صل على سيدنا محمد وذريته. اللهم صل على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على نبينا محمد وشفيعنا. اللهم صل على حبيبك محمد وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه. اللهم صل على محمد وذريته وصحبه. اللهم صل على حبيبك محمد
محمد وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه. اللهم صل على نبينا محمد وأهل بيته. اللهم صل على محمد وأزواجه وآله. اللهم صل على حبيبك محمد وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وذريته. اللهم صل على نبينا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وأهل بيته. اللهم صل على حبيبك محمد وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه. اللهم صل على نبينا محمد وذريته. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم صل على حبيبك محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وآله. اللهم صل على محمد وأصحابه. اللهم صل على حبيبك محمد وأهل بيته. اللهم صل على سيدنا محمد وذريته. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه. اللهم صل على محمد وآله وصحبه. اللهم صل على حبيبك محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وأصحابه. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على حبيبك محمد وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه. اللهم صل على نبينا محمد وذريته. اللهم صل على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على حبيبك محمد وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته. اللهم صل على نبينا محمد وآله. اللهم صل على محمد وصحبه. اللهم صل على حبيبك محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه. اللهم صل على نبينا محمد وآله. اللهم صل على محمد وآل بيته. اللهم صل على حبيبك محمد وآله وصحبه واجعل قلبي مطمئنا. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه وأرزقني طمأنينة الروح. اللهم صل على نبينا محمد وذريته وأعني على شكرك. اللهم صل على محمد وآله واجعل رزقي طيبا وحلالا. اللهم صل على حبيبك محمد وصحبه وارزقني حلما وسعادة. اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته واجعل قلبي مستقيما. اللهم صل على نبينا محمد وآله وأعني على طمأنينة القلب. اللهم صل على محمد وأصحابه وارزقني رزقا واسعا ومباركا. اللهم صل على حبيبك محمد وآله وأعني على صبره. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه واجعل رزقي طمأنينة. اللهم صل على نبينا محمد وصحبه وأعني على ذكرك. اللهم صل على محمد وآله واجعل قلبي متوكلا عليك. اللهم صل على حبيبك محمد وأصحابه وأرزقني فضلك. اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته وأعني على سعادة القلب. اللهم صل على نبينا محمد وآله الطاهرين واجعل رزقي حلالا. اللهم صل على محمد وصحبه وأعني على التوكل عليك. اللهم صل على حبيبك محمد وآله وارزقني رضا وسعادة. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه واجعل قلبي مستقيما. اللهم صل على نبينا محمد وأزواجه وأعني على طمأنينة
طمأنينة الروح. اللهم صل على محمد وآله واجعل رزقي طيبا ومباركا. اللهم صل على حبيبك محمد وصحبه وأعني على صبره. اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته وارزقني رزقا واسعا. اللهم صل على نبينا محمد وآله وأعني على شكرك. اللهم صل على محمد وأصحابه واجعل قلبي مطمئنا. اللهم صل على حبيبك محمد وآله وارزقني فضلا ورحمة. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته وأعني على طمأنينة القلب. اللهم صل على نبينا محمد وصحبه واجعل رزقي مباركا. اللهم صل على محمد وآله وأعني على صبري وشكرك. اللهم صل على حبيبك محمد وأصحابه وارزقني رزقا طيبا. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته وأعني على طمأنينة الروح. اللهم صل على نبينا محمد وآله واجعل رزقي واسعا. اللهم صل على محمد وصحبه وأعني على ذكرك وحبك. اللهم صل على حبيبك محمد وآله واجعل رزقي مباركا. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه وأعني على صبري وشكرك. رب اجعل قلبي مطمئنا بذكرك. رب ارزقني طمأنينة والسعادة. رب أعني على صبري وشكرك. رب اجعل رزقي طيبا ومباركا. اللهم صل على حبيبك محمد وآله وصحبه برحمتك أو أرحم الراحمين.